اخبارك عند CIH Bank تقدر تحل حسابك اونلاين فين ما كنتي، غير سيدي وحل compte. عندك تليفون سيري وحل compte، ولا خارج كدور سيري وحل compte، في البيت كتريني سيري وحل compte، ولا جالس كتسيني سيري وحل compte، مرتاح عند الطبيب سيري وحل compte، مع صحابك نهار العيد سيري وحل compte. على هاد الدورة كاملة دابا نيت télécharger l'application CIH Mobile، scanner la carte، صور راسك، سيني، وانت حليتي ال compte فابور ومدى الحياة. هاني وكمل.